بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد. ما شاء الله تبارك الله. جانا أبو ظافر حمدان العصيمي في بيشة، الله يجزاه خير، يكتب أجره. وصلت عندي في بيشة ودقيت وحصلنا بوصة وربع فيها بركة، كفة للمسجد وكفة للبيت. والله يكتب أجره ويجزاه خير، الله يرحم والديه ويوفقك يا أبو ظافر. الله يوفقك يا حمدان العصيمي. ما شاء الله تبارك الله، صلى الله وسلم على رسول الله.